وانا قاعدة بذاكر في امانة الله وطحنة نفسي في المذاكرة، وكنت عاوزة اجيب الكتاب التاني علشان اذاكر، لقيت كوباية المية وقعت على الكتاب وانصدمت حرفيا لان كل حاجة اتبلت ووقع عليها مية. انا مش عاوزة اصدمك، بس اللي حصل ده بيحصل مع كل الطلاب اللي بتذاكر غلط. وطبعا هتسألني ايه اللي جاب المية اللي وقعت على الكتاب لطريقة المذاكرة. ببساطة طريقة المذاكرة الغلط انك تقعد تعلم الكتاب كله بالقلم الهايلايتر، اهو ده بالظبط عامل زي كوباية المية اللي وقعت على الكتاب، بتنسى كل حاجة وبتبهدل وتبوظ الدنيا في ليلة الامتحان لانك اصلا استخدمت الطريقة الغلط. فتعالى اقولك على طريقة المذاكرة الصح بدل ما توجع دماغك على الفاضي. اول حاجة انك تقرأ المادة قراءة سريعة، وتاني حاجة انك تلخص المادة بطريقتك انت، وتالت حاجة علشان تحفظ تجيب ورقة وقلم وتكرر وتعيد الكلام كذا مرة علشان يثبت في دماغك، وبعدها تقفل الكتاب وتسمع لنفسك وتكتب السؤال وبعد كده الإجابة. رابع حاجة استخدم طريقة التكرار المتباعد، انك تكرر المعلومة على فترات متباعدة، مثلا بعد 3 ايام او اسبوع او اسبوعين وبس كده، وما تنساش تعمل فولو.